السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيده، وان شاء الله la vidéo تاع اليوم تلاقيكم بخير وعلى خير يا ربي. مرحبا بكم البنات. اليوم راني درت لكم un petit vlog هكذايا، يعني une petite vidéo. اليوم كانت عندي عرضه خفيفة ظريفة كيما كنت معروضة عند ماما، alors décidé او اليوم يجوا يشربوا عندي قهوة هي وخياتي. ونوض الصباح كالعادة والعوايد، bien sûr كانت الدار نقية الحمد لله يا ربي. يعني ما باش نقول لكم جوزت نشاف، يعني نشاف خفيف ظريف هذا ما كان، mais sinon كانت نقية. وهنا كنت قلت لكم اني حنغسل le tapis تاع ال couloir، effectivement كنت غسلته et tout ونشف ليه، قلت يلاه نفرشو، mais كيما le tapis تاع الصالون ما فرشتوش vu que مغسول et tout، قلت c'est pas la peine نفرشو، يعني حيعاود برك يتمرمد باش هكا ما نقعدش نعاود في الغسيل ديالو et tout. وفي نفس الوقت يعني جاتني الخدمة سهلة هكذا كي ما يكونش le tapis في le salon، يعني كي نحب نجوز نشاف خفيف ولا ما يكونش عندي صوالح بزاف نرفدهم من الارض. كيما راكم تشوفوا البنات هنايا، une fois درت على الدار فرستها et tout، يا قلت لكم كانت مخمله، يعني رفدت غير واش كان كيما les jouets تاع دراري، البالونات، راكم تعرفوا كالعادة، يعني c'est tout à fait normal، راهم vacances في الدار، يعني حتكون هذيك الكركبه في الدار وحاجه طبيعيه. وانا ما عنديش كامل مشكل انه الدار كي تكون نقية وماشي مغبره، يعني ماهيش حتجينيني هذيك الكركبه اللي حتكون في الارض، يعني normal عادي. ويجي نهار ويكبروا هاد الصوالح كاع ما نولوش نشوفوهم في طريقنا. هنا دخلت la cuisine، كانوا عندي هادوك les deux assiettes هنا بعد le petit déj تاع الدراري. وانا عندي ولادي beaucoup plus مع الصباح، يعني ماشي تاع القهوة وحليب كيما انا، يعني ماشي قهوجيين، ياكلوا ال salé مع الصباح. alors كانوا كلاو et tout، معناتها نغسل غير هادوك زوج طباصه. كيما دارنا واش راني نحط لهم الحلوة، كانت عندي تاع العيد اللي كنت déjà partagé تها معاكم، كان عندي مخبز تاع ال flan تاع زمان، هاد الوصفة تاع زمان وبزاف بنينه، وان شاء الله prochainement partager ها معاكم. يعني كي نعاود نديرو راني نعاود ندير لكم فيديو عليها. وكنت درت les sablés وكان عندي بنيون. وهنايا كنت نخمم مع نفسي، قلت بالك نزيد حاجة خفيفة ظريفه، واش ندير واش ندير؟ ما نكذبش عليكم ما كنتش حابة les gâteaux. alors واش قلت للزوج؟ قلت له روح شري لي pâtisserie، يعني des morceaux هكذا حبيبات تاع ال pâtisserie نحطهم، يعني اذا لقيت في طريقك. و finalement ما لقاش، هبط حتى ل Alger centre، برج كيفان، رويبه، وين يروح يقول لي c'est fermé، يعني tout est fermé في Alger، ما كاش مع le quatrième jour تاع العيد، يعني هذه كانت حاجة باينة. mais après لقى واحد ال boulangerie في برج كيفان وجاب لي des mini tartes، دوك نوريهم لكم، بزاف بزاف شابين. d'ailleurs شوفوا البنات، صدقوني كي عيط لي وقال لي لقيت des mini tartes ماشي زعفت، mais تقلقت، قلت comment كيفاش راني حنحط زعما mini tartes، يعني ماشي رمضان اللي حنحط حاجة هكا تاع لاتاي ماشي تاع قهوة نزيدهم et tout. mais finalement كي جابهم لي ماشي كاع كيما كانوا في راسي، بزاف شابين وجدد وحاجه بزاف بنينه. وهنايا قلت لكم تاني كانت ماما demandات لي la veille، قالت لي كي نجي لعندك غد من داك ديري لي الكسرة. يعني الصراحة انا ندير كسره بزاف بنينه وماما تموت عليها، و même عجوزتي تموت على الكسرة ديالي. عجوزتي à chaque fois d'ailleurs كي تكون فوقي كي يجوا et tout كي ندير الكسرة toujours ما نسالاش حقها، نبعث لها خبزه هكذا، يعني toujours نحسب حسابها ونبعث لها خبزتها. و à chaque fois كي نبعث لها تقول لي انا هذا هو عشايا، نبعث لها الحميص ديالهم تاع القبائل وندير لها الكسرة، تقول لي هذا هو عشايا. و la vérité تموت على الكسرة ديالي، même لوستي et tout، يعني ماشي زوخ ولا، mais c'est vrai هادية تعجبهم، surtout que ما نديرهاش ميدمه بزاف، يعني ما ديرلهاش الحريق، c'est pour ça. alors كانت ماما باينة واش راني حنوجد لها الكسرة. وهنا حبيت ن partager معكم، شوفوا le projet اللي كانت دارتو بنتي في مدرسه تاعها وين تقرا بنتي ايلين، يعني deuxième هذه تقرا في l'école هذه تاع ايبيك. داروا projet تاع الكبيشو، شوفوا لي شحال الشباب دارتو ما شاء الله، يعني pour son âge دارتو بزاف بزاف شباب. و la façon كيفاش خدماتو، d'ailleurs كانت تقول لي ماما عطيني boîte à fromage فارغة فارغة، mais ما فهمتش انايا c'est quoi le principe واش حيخدموا. قلت vu que الحق عيد كبير ماشي واش رايح دير بها الساعه، ما قراتش في تمهيدي الساعة بنتي يعني باش تخدم الساعه، mais finalement خدموا بها هذه كبيشو جات بزاف شابه. وعلاش chaque fois نقول لكم بنات شوفوا soit تمهيدي soit تحضيري soit السنة الاولى، basez على ولادكم، يعني investiو على ولادكم، la base هي الصح. كي تبدا التحضيري تاعها bien، التمهيدي تاعها تبداه bien، même سنة اولى. شوفوا هذوك اللي يقولوا لكم اه سنة اولى c'est rien وستناي واش يستنى فيك، يعني انت واش راكي تقرا بنتك والو، ما يعني ما تقلقيش روحك. oui madame، وين نتقلق ونزيد، parce que كي نقول لكم انا السنة الاولى c'est pas facile ولازم ت basez لهم على la base، ماشي سهلة ليا انا سنة اولى. انا ال programme j'ai pas de problème، نقدر حتى terminale ما عنديش مشكل، mais pour un enfant ليهم هما يعني. C'est pas facile, c'est tout à fait normal. علاش نقول لكم بازيو لهم على التحضيري تاعهم bien، رايح تجيهم سنة اولى سهله، سنة ثانية كيف كيف وهي رايحه. يعني ما تبينولهمش باللي القراية صعيبة وماشي سهله، كيما حنا بكري دخلنا وقرينا والحمد لله و normal. C'est la même chose pour les enfants. يعني toujours بينوا لهم باللي كي يحبوا هذيك الحاجة يقدروا لها، ما كاش منها قرايه صعيبه. كي يحبوا يقراو يقراو من الاخر. البنات، هذه خديتها قاعدة ودايرتها في راسي وفي راس بناتي. كي تحبي تقراي وتحبي تنجحي في حياتك، تحبي ماشي في القرايه، في اي عفسه يحبوا ولادكم يلحقوا لها تلحقي لها. ديريها principe، ديريها but في راسك يا بنتي، ونقول لها ديريها هكا في راسك، في وسط في راسك هكا، وقولي oui انا شاطرة ونلحق لهذيك ونقدر نلحق لها، parce que في هاد الدنيا ما كاش حاجة ما تقدري لهاش غير الى ربي سبحانه ما كتبها لناش، هذا ما كان. mais كي ربي يسهل لك تقدري تلحقي وتقدري تنجحي وتقدري ديري 100 حاجه. Par exemple يكونوا عندك même ولا شتا يكونوا عندك 10 دراري، كي تحبي ديري تخدمي بين خدمة تاع الدولة وتزيدي ديري des projets وتزيدي تخدمي حاجة وخدوخه وتربي ولادك وتقدري لها يا مدام. كي يشوفك ربي انه انت parce que على كي قاد على هذيك الحاجة يزيد يسهل لك فيها. Mais كي يشوفك باللي انت ما تسعيش، automatiquement حتولي كيما نقولوا من point ل zéro، zéro ل un. هذه هي، ما ديباسيش ال un. Pour moi تولي تصيبي روحك بين خدمتك ودارك وبس، حاجة اخرى ما تقدريش ديريها. C'est ça، parce que انت كي شايفه روحك لهذاك الشيء وربي شافك ما سعيتيش من الاخر. وهنا البنات c'était juste entre parenthèses، يعني تحمسنا وهضرنا شويه، عطيتكم juste ال positivité ديالي اني كيفاش نشوف انا الحاجة في الدنيا، والحمد لله يا ربي. هنا بديت نوجد، كنت حطيتهم هكذايا، la télé نحيتها منها حطيتها في la chambre تاع دراري، vu que راهم vacances et tout، نورهان وايلين. Je préfère انايا، شوفوا انا بناتي ماشي trop، يعني هذوك اللي يقعدوا بزاف تليفون قعد، non، des fois يملوا منه يرميوه كيما ال tablette et tout. ونورهان تحب تشوف هكا في la télé، alors حطيتها لها في la chambre. وتماتيك وليت نوجد السنيوات، حطيتهم هكا باش يجوني في الساهلين. قلت au moins كي يكونوا دارنا حاضرين ما نقعدش ندير les va-et-vient، نكون قدامهم ونحط لهم كل حاجه. Voilà البنات، باش ما نضيقش عليا الطابله. العجينة هنا تاع الكسرة كنت وجدتها، يعني الفطير هذاك وجدتها، قلت ما نطيبهاش حتى قريب يلحقوا باش هكا نحطها لها سخونه. وصدقوني والله ما قعدت لي منها فتاته، يعني نتكلت كامل هذيك الكسره. وفي نفس الوقت الولاد يموتوا على الكسره، يعني ملي كانوا صغار يحبوا tout ce qui عفسه عجين et tout، وانا ما نبخلش عليهم. وهنا كانوا لحقوني les tartes ديالي، شوفوا لي شحال شابين بنات وعطوني ماشي des tartes كبار، c'est des mini tartes صغيورين، يعني كي نقول لكم تاكلوها ما تنقهموا ما حتى حاجه، وجايين grave خفاف و la pâte تاعهم بزاف بنينه، بزاف بزاف بنينه. شوفوا كان شرا لي juste هادوما تاع pommes، les amandes وتانيك تاع citron. حطيت هادوما les gâteaux تاوعي، زدت الكسرة هنا كنت نطيب فيها، vu que كانوا لحقوا ما قعد لهمش plutôt، يعني كانوا قريب juste à côté. D'ailleurs كي طلع راجلي تلاقى بهم من تحت et tout. وهنايا ديسيديت نحطهم هادوما لهنا. يعني شوفوا البنات، كي تكون اللمة وتكون القعده، يعني هذيك البسمة والضحكه هكا وقصره حلوة في وجه البنادم، هذاك هو الصح، mille fois mieux que الماكله. Sinon الماكلة ولا غزايد وناقص. Par exemple شوفوا، ما نكذبش عليكم، في هذه العرضة ما كسرتش كاع راسي، يعني ماشي ما كسرتش راسي من جهة ماليه، non pas du tout، mais par contre حبيت نكبر بهم، حبيت نقعد معاهم نقصر معاهم. Bien sûr نشري des trucs هادو فرحه et tout، mais في نفس الوقت هاي ليك par exemple لاتي ما كسرتش راسي، شريتهم من برا directement، mais على بالي واش يحبوا. Mais قعدنا قصرنا ضحكنا، اللمة هذيك، كيفاش نقولوا حنا، هذيك الدقيقة كي تكوني تقصري وتفاجي على عمرك، هذاك هو الصح البنات. ما كيما قال الحلوة ولا زايد وناقص ماشي حاجه. انا كيما دارنا الحمد لله ماشي من le genre اللي لازم بروتوكول ولازم حاجة كبيرة وماشي صامتين. دارنا لو كان نحسب لكم ملي تزوجت راني في 8، دارنا يدخلوا لها هاد normalement، اذا مانيش غلطه لو كان نحسب لكم هذه المرة الخامسة يدخلوا لداري. دارنا grave ماشي صامتين، ماشي هذوك les gens اللي يعفسوا لي نهار كامل وما عندي. الحمد لله يا ربي، شغل حنا مربيين هكا، ما نحبوا نعفسوا عند الناس، ما ندقدقوا على البيبان، ما الحمد لله يا ربي on est comme ça وكبرنا هكا ونقعدوا ديما هكا، وولادي ان شاء الله يقعدوا كيما انايا. C'est ça، انا تربيت هكا، ماشي تكبر ولا، mais je suis comme ça، ما نحبش نصمت على البنادم ولا كما قال دقيقة زوج نكسر عليه الحرمه، parce que الدار c'est حرمه، هذه هي و c'est intime، ماشي اللي يجي يدخليه وماشي n'importe qui يدخليه لدارك، يعني صحاب نواره اجي وروح ودخل للدار. Non، انا الدار pour moi حاجة مقدسه، يدخل لها كما قال غير واحد عزيز على قلبك وواحد تكوني تقيمي به و bien sûr اللي ديري فيه confiance، point à la ligne. C'est ça، هذه هي يا ربي. وجيت نقول لكم هنا كانوا دارنا راحوا، وبديت نلم في صوالحي. وشوفوا lave-vaisselle واش قلت لكم تسهل عليكم الامور، طميت فيها كلش، ما غسلت حتى حاجة بيدي، قعد لي غير المسيح. ونزيد لكم la surprise يا البنات، هنا imaginez بديت انا حنسيق، رفدت le tapis هذا باش ننفضو et tout مع دار العفيس تاع الدراري et tout. انا بديت نسيق يا البنات، صدقوني بديت نسيق. d'ailleurs شوفوا الصالون كيفاش فيديتو، هاو حالته حاله. وش يصرى كما قلت لكم، imaginez البنات، هو قال لي وجاي وليد عمي وانايا تبانيكيت. الحمد لله شوفوا نتفاهم très très bien مع famille راجلي et tout، ويجوا ليا ونروح ليهم، وحطيت وضحكنا وقصرنا، وكما قلت لكم geste ولا غير ما شاء الله. pourtant ما كنتش موجده يجي وليد عمو، وحطيت واش كان عندي parce que ما كاش بروتوكول بيني وبينهم، وجازت ما شاء الله، vu que نتفاهم très très bien مع la famille تاع راجلي، يروحوا ليا نجي ليهم، بنات عمو كيف كيف دايرتهم كيما خياتي، وانا داري تاع ضيافه، يعني يجوا ليا ضياف الحمد لله يا ربي، مفتوحة على العام، j'ai pas de problème. à chaque fois يعيطوا لي، يعني نحضر لهم، نروح ليهم، نديرو pique-nique ensemble مع ولاد، مع بنات عمو et tout، وربي يدوم المحبة ودوم اللمة ان شاء الله يا ربي. ما بقى لي غير تهلاو.